الحباب السلام عليكم. غنهضروا في هذا الفيديو على الموديول 7 بالنسبه لا فورماسيون تاع ايد سوانيونت، التكوين تاع ايد سوانيونت بالنسبه للرجال والنساء هنايا في فرنسا. المهم في الموديول 7 كاين هو الموديول تاع لا ترانسميسيون دي زانفورماسيون بارابور لي باسيون. هذا الموديول تاع لا ترانسميسيون فيه شحال من حاجه، هيكون فيه واحد بزاف المعلومات. يا هذيك غنقول لكم اهم الحوايج بالنسبه لهذا الموديول تاع ترانسميسيون. كاين سيدار كاينه واحد الكلمه سميتها سيدار. اشنا هي سيدار؟ هي سيبل دوني اكسيون ريزولتا. من تيكون شي مشكل عند واحد لو باسيون ولا واحد لو ريزيدون ولا شي حاجه، يا هذيك في هذا المجال تاع الصحه تيكون واحد لوجيسيال فيه لا ترانسميسيون سيدار. سيبل دوني اكسيون ريزولتا. سيبل هذاك السيد اش عنده شي حاجه خارجه على العاده من غير المرض تاعو لا باثولوجي، ولي دوني هو واش تيتشك على اساس انه عنده واحد الالم كبير، هي هذيك. والاكسيون نتايا هذاك نتايا نتايا سوانيون اش خاصك دير، والريزولتا النتيجه واش ولا بخير، الالم حيد ولا باقي من بعد 3 سوايع من بعد 4 سوايع، هي هذيك. المهم واش تحسن ولا ما تحسنش. المهم لي ترانسميسيون من اهم الحوايج في لا فورماسيون تاع ايد سوانيونت، ومن اهم الحوايج في لو رول تاع ايد سوانيونت بالنسبه لا فورماسيون وبالنسبه للخدمه تاعها. لان لما تنهضروا على الترانسميسيون خاصك توصلي المعلومه ما تكون زايده ما ناقصه، يعني خاصها تكون المعلومه هي هذيك. قال لك لو باسيون عنده واحد الالام هنا، غتقولي الفرمليه لو باسيون عنده واحد الالم هنا، تشكى من شي حاجه هنا لا زايده لا ناقصه، وتتكتبي لا تراسيبيليتي. اي حاجه جرات خاصكي تكتبيها، لان تو سكي اكري تيبقى والهضره تتمشي، فيها مشاكل، فيها لي زوبلي. يعني انا تنوصل لا ترانسميسيون الفرمليه، يعني تنكتب وهي تتكتب باش لا كونتينيتي دي سوان، باش السوان اللي يبقاو. لاننا حنايا من تنمشيو ليكيب تاع النهار تيجي ليكيب تاع الليل. ليكيب تاع الليل خاصو يكون عارف اجاري، واصلا من تنكونوا داخلين تيكون عندنا واحد الوقيته تاع لا ترانسميسيون، واحد ربع ساعه ولا 10 دقائق تنديروا لا ترانسميسيون، تنقولوا ليهم اجرا وهشرا وهذا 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 وهذا. هي هذيك من تنرجعوا حنايا نخدموا هذاك ليكيب تيجي تقول لنا هاد لو باسيون هاد المريض اجرا لي هذه. المهم باش تكون واحد لا كاليتي دو سوين مزيانه بواحد الطريقه مزيانه. في هاد سميتو في هاد الموديول 7 تاع لا ترانسميسيون فيه كما قلت لكم كاين واحد سميتو واحد طابلو تا هو معروف بالنسبه لا ترانسميسيون سيبلي، يعني اللي كان شي مشكل هي هذيك تكون تنديروا عليه واحد لو طابلو وتيبان في لي لوجيسيال تاع لي ترانسميسيون. وكل سبيطار وكل بلاصه تاع لي سوان مصلحه تاع الصحه تكون عنده واحد لوجيسيال سبيسيفيك. بيان سور هادشي راه تتعلموه بشويه كلشي تيتقرا وكلشي تيتعلم. هي هذيك هاد سميتو هاد الموديول تاع 7 فيه دوسي ميديكال دو باسيون، دوسي باسيون يعني فيه لو دوسي تاع لو باسيون، شكون هو لا كارت فيتال تاعو، المعلومات تاعو، كاين اي حاجه. بيان سور كاينه لا ديسكريس لا سميتو سر المهنه، يعني اي حاجه عرفتيها في الخدمه ما تتخرجيهاش تبدا تعاودي عليها، واخا يكون جارك عندك في سميتو في السيرفيس ومرته ما سايقاش الخبار بانه في السيرفيس، ولا بنت ولا شي حاجه ما حده هو ما بغاش يعيط وما بغاش يقول، خاصك تحترمي القرار تاعو. ما عندكيش الحق وما عندكش الحق وما عندناش الحق حنايا اننا نقولوا شي حاجه في الخدمه جرات، نكونوا نعرفوه ولا ما نكونوش نعرفوه ماشي شغلنا. تنخرج من الخدمه تيبقى كلشي في الخدمه. في هاد سميتو في هاد الموديول 7 تيكونوا فيه اسئله بحال هكذا. كو دوا
que doit contenir le dossier des soins du patient. اشنا هو اللي تكون في هذا le dossier du patient. تكون فيه الفيش d'accueil et d'identification, le fiche d'accueil des données, les fiches de prescription médicale, le fiche d'examen complémentaire, le fiche de projet de soins, la fiche de diagramme de soins de surveillance, fiche de transmission, fiche de synthèse de liaison. المهم هذا الموديول 7 فيه شحال من حاجه والاغلبيه تحطوا فيه طابلوات بحال هكذا. حنايا من دوزنا هذا الموديول 7 هي هذيك حطوا لينا طابلو. المهم انا حتى هذوك لي موديول اللي كنت مدخلاهم كانوا عندي داروا لي فيهم الامتحان، كان غير فاكولتاتيف يعني واخا ما نجيبش فيهم النقطه. المهم غير باش نعاود كما تنقولوا نحيي الذاكره كما تنقولوا. داروا فيه الطابلو وداروا دي سيتوياسيون ميزون سيتوياسيون. مثلا هاد السيده دخلات هاد 3 ايام دخلات على اساس انها مريضه بحال هكذا بالقلب. هي هذيك المشكل تاعها غادي تتحسن من بعد العمليه وهذه هي هذيك. اليوم مع الصباح هاد السيده تشيكات على اساس انها عندها دي دولور ابدومينال، عندها الام في البطن. هي هذيك قالت على اساس انها الم في البطن وجهها صفر. هي هذيك طال هي هذيك وتتعاني تجي ميسي يعني تدير هي هذيك. هذا هو سميتو لا ترانسميسيون سيبلي تاع النهار. ما ترجعوش هذاك الشيء اللي جرى، داك الشيء اللي جرى كاين، ولكن هذا النهار كاين واحد المشكل بالنسبه لهاد السيده، عندها مشكل تاع الالام خاصنا نعالجوه. ومن تنهضروا على الالام تنهضروا على مساله حساسه بالنسبه للمهنه وبالنسبه للطريقه تاع التطبيب هنايا في فرنسا. تقول في مجال الصحه هنايا في فرنسا لا دولور ما نقدوش نخلو الناس بالالام تاعهم. لا دولور خاصو يطريطا قبل ما يوصل واحد لا دولور كبير. ما حدو باقي صغير خاصو يطريطا. في الانعاش وفي لي سيرفيس اش تنقولوا في السبيطارات عندك واحد الالم، اللي حسيتي بواحد الالم قولها ليا باش نقولها انا الفرمليه هتعطيك واحد لو تريتمون دغيا. لان اللي بقيتي جلستي وهذاك الالم بقى غادي طالع ولا من 2 ولا حتى 5 ولا 6 الوقت باش هتعطي لو تريتمون وباش هتخطي هذاك المشكل هتاخذ واحد المده باش لو كور انه يستجيب لهذاك الدواء. علاش تنقولوا اي مشكل بالنسبه للالام خاصو يتديتيكتا ويتقال باش يكون واحد لو سوين ويكون واحد لو تريتمون دو سويت بالنسبه لهذا المشكل. المهم الموديول 7 فيه طابلو، تيديروا واحد الطابلو على اساس سيدار يعني تكون فيه كما قلت لكم سميتو تكون فيه تيحطوا لكم دي بوين دو سيتوياسيون تقول لكم سيبلي دوني ريزولتا اكسيون ريزولتا تتجبد من هذوك لي تيكست. حطوا لكم 3 لي تيكست وتقول لكم ها شنو هو لو سيبل هو هذاك النهار يعني هذاك الشيء القديم راه كاين، ولكن هذاك النهار شنو هو المشكل؟ واش هذاك لي دولور ابدومينال ولا السيده حست بانكسيتي يعني حالتها تلبسي تا هو مهم يعني هذاك النهار سميتو السيده عندها لونكسيتي معصبه تتخمم في ولادها اللي ما شافتهمش ولا شي حاجه حطوهم لك في لو دوسي في لو تكست راه هو مشكل. المهم اي مشكل خاصنا نفهموه في هذا الموديول 7 وتكونوا غير طابلوات الاغلبيه تكونوا دي كيسيون بارابور شحال من حاجه لا ار اس لاجونس de l'agence IAP, l'ARS, l'agence régionale de santé. تقول لك بحال هكذا اشنا هو لو رول تاع الاي دي او، اشنا هو لو رول تاع ايد سوانيونت، يعني دي اسئله بحال هكذا. qui sont les outils permettant d'organiser le travail. الجواب هو les fiches de poste, le planning, le tableau de planification, la gestion du matériel, l'organigramme, la gestion du matériel, les procédures, protocoles et modes opératoires. Voilà اشنا هو l'organigramme هو هذاك لا بريزونطاسيون طابلو اللي كاينه في لي فيش.
وكاينه في شاك اورغانيزم. تيسولوا اشنا هي لاغاس كما قلت لكم اجونس ريجيونال دو سونتي، تيسولوا اشنا هي لي سورت انواع لا ترانسميسيون. كاين لا ترانسميسيون اورال، لا ترانسميسيون تليفونيك، وكاينه لا ترانسميسيون انفورماتيكو اكري او اورال. كما قلت لكم اشنا هما لي زافونتاج تاع لا ترانسميسيون اورال. لا ترانسميسيون اكري تو سكي اكري راه تيبقى تراسي ستابيليتي وسميتو، وكاين واحد لا كاليتي. و تو سكي اورال راه تيمشيو كاينه لا ديفورماسيون تاع لانفورماسيون، يعني ماشي مزيان. من الاحسن يعني باش تفهموا غير هادي وهادي وهادي اشنا هي. المهم هادشي اللي كاين في هاد سميتو في هاد الموديول تاع 7 تاع لا ترانسميسيون. موديول على الاغلبيه راه ساهل، ماشي شي حاجه صعيبه صراحه لله، ماشي شي حاجه صعيبه، ماشي شي حاجه واعره احبابي احباباتي. ودابا هنهضر لكم على الموديول 8 باش نختتم هاد السلسله تاع سميتو تاع هاد الفيديوهات اللي درتهم على قبيله لا فورماسيون تاع ايد سوانيونت. وان شاء الله يجيب الله التيسير، والواحد غير توكل على الله ويكون بوزيتيف، يكون بوزيتيف.